اخوان، على هذا المباشر كنطلبوا من ساكنة حي العودة مدينة العيون بان واحد السيد قائد مقاطعه 17 عبد الله الطالبي تيرغم على السكان كل شيء، قال لك الخضاره بغى يسد ليهم كل شيء، بغى يسد ليهم. ودابا بهذه الاثناء تنطالبوا من السلطات المحلية والسلطات الادارية بيتلاحقوا بهاد الناس، راهم مضرورين بزاف. واللي كان بعد هاد الاثناء جميع موالين الديسي، الخضاره، الجزاره، كل شيء دايرين اعتصام قدام الشارع الرئيسي في حي العوده. بالنسبة لهاد الناس تيمارس عليهم بزاف من السلطات المحلية ومن قائد مقاطعه 17 والاعوان السلطة ديالو. بهاد الاثناء تيقولوا تيظن هاد الشيء راه ماشي معقول. هاد الناس راه بزاف عليهم الممارسة بزاف. وتنتنان في هاد الاثناء كنطالبوا من الجهات المسؤولة الاخوان المتضررين. ابو الكرسة عينك الله.